السلام عليكم، كي دايرين اخوان؟ لاباس عليكم؟ لا لا لا، راه هو راه كنتواجد في فوريان ديال الحي الصناعي الورده. اليوم كاين واحد القانون طبق جديد. اليوم شدوني على حساب الموتور. الدري صاحبي كان دا الموتور ونسى الوراق، نسى الوراق. المهم شدوه، هما ديال ال casque، ديال كلشي، المسائل ديالو، ما عنده حتى شي مخالفه، ما داير حتى شي مخالفه. ملي شدوه قال لي عطيني الوراق، قال لي راه نسيتهم، انا غنعيط للدري يجيبهم ليا. عيط ليا انا نيت، مشيت ديت ليه الوراق، ما كاملة حتى 3 دقائق باش تحطني الطاكسي حداه. عطيتو الوراق، مسائل، وقال لي عندك مخالفه. قلت لي شنو هي المخالفة اللي كاينه؟ انا ديال الدري، ديال ال casque، ديال كلشي، مسائل ديالو. قال لك ما مدليتيش ليا الوراق في ديك الساعة ملي قلت لك عطيني الوراق. يعني انسان القانون ديالنا في المغرب الحمد لله، راك عارفين القوانين، حقوق وكذا وهادي. قال لك ما عطيتينيش الوراق ديك الساعه. المهم ملي عطيته الوراق قيد لي المخالفه. شنو هي المخالفه؟ هو انك ما عطيتينيش الوراق ديك الساعه، واخا انني عطيته الوراق، l'assurance، المسائل، كلشي ناضين. المهم ملي مشينا دابا صدقنا مخلصين 300 درهم زائد الفوريان، ها زائد هما واحد شادينو، بزاف شادينو. وشنا ناس كيعاودوا لينا تما، ما نعاودش لكم المشاكل اللي كاينه. كيقول لك انا راه كاين اللي كيقول لك يعني انا راه كنت غادي وقفت في قف وشدني ودا لي الوراق، وشدوا لهم الماطر وداو لهم الماطر في ال dépannage وجابهم فوريان وتسخسيخه. ما نعاودش لك دابا هادشي. حنا بغينا شكون اللي غيدوي لنا على هادشي هذا؟ واش كاين شي قانون كيحمينا ولا حنا مواطنين منسيين؟ ما فهمتش انايا. وزائد هادشي كامل، يعني علاش هما دايرين هاد القضية ديال ال dépannage والفوريان؟ علاش داروه اصلا؟ حنايا اللي تشد المخالفة ممكن يخلصها تما، علاش نبقاو هنا نتسخسخو؟ كاين اللي ما خدامش. دابا انا النهار ديالي كامل تضرب النهار، الدراري، الناس اللي معايا تما.